هاي حبايب، اكتمل الطرشي مالنا. حشيناه بالكرفس ورشينا عليه الثوم ال powder، بودرة هاي المطحونة، وعبيناه بهاي العلبة. صباح الخير على حبايبنا. شوف النشاط من الصبح، قعدنا نحشي طرش الخيار، رغم ما أنا عندي طرشي لكن هيج فدواهس أحسن ما يدبل عندي الخيار ويروح، لأن أنا ما أكل هالقد بالخيار. وهاي الفلفل همينه باقي، لأن أنا مو هالقد ويا الفلفل ما أكله، هو أخضر بس أسويه طرشي ويا الخيار، ونخلي عليه هاي الكابسة حتى لا يطفح منا منا. نفور الخل، من يقوم يفور أذب الفلفل وأغطيه بهاي الكابسة حتى لا يطفح منا ومنا ويظل نص ونص.